السلام عليكم خوتي المغاربه، بخير عليكم، كلشي مزيان، احوال مزيانه، الصحة مزيانه. الصحة حقا ما بقاش الصحة بلا ما نسولكم عليها، انا عارفكم مسالين، حيت اصلا الصحة ما بقاش عندنا في البلاد. والمهم اخوتي اليوم عرفتي علاش غنهضر؟ انا راه ما تنهضرش وما تنخرجش كاع في هاد ما تنبغي ندير لا لايفات لا فيديوهات لا والو، ولكن اليوم هاد 3 ايام هادي شفت واحد الديكور، واحد اللعيبات شفتهم ما عجبنيش الحال. الجيل خارج مسكين بغى يهضر على حقه، بغى صحة، بغى تعليم، بغى محاربة الفساد، ما بغى والو. تيطلبوا شي حاجة اللي هي ساهله، نتو نتوما الحكومة قمعتوهم، بقيتو عليهم بالتصرفيق والتبوريط والحواله، كترميهم في الصافيط بحال الحواله. كي تيبانوا لكم هاد الناس هادو، ها وانتم شعلتوا العافية، راه نتوما الحق والقانون. شوف راه نتوما هما السبب. باش نقولها لكم، راه هاد الجيل اللي خرج يهضر على راسو وعلى حقه، راه من حقه، باغي التعليم، باغي الصحة، باغي يحارب الفاسدين، ولكن نتوما بقيتو عليهم بالزرواطه والصفيطاش والبوليس والخزنيه، شعلتو فيهم العافية. حيت هاد الجيل هذا راه ما تيخافش، هادو راه ولادنا، هذا الجيل اللي طالع دابا راه ولادنا. الحمد لله دابا صافي سالينا، حطينا السلاح، نتو كتحاربوا فيهم. واش يقول لكم سلمية سلمية سلمية، ما تقمعوهمش، خليهم يديروا المظاهرات، خليهم يهضروا، خليهم يغوتوا، المهم يهرسوا ما يدقدقوا. وانتم قمعتوهم، بقيتو عليهم بالتصرفيق، كتلحوهم في الصفيطات بحال الحواله. شنو تتنتظروا منهم؟ يمشيو ينعسوا؟ راه تتنتظروا منهم هو هادشي اللي واقع دابا. بعد ما يخرج مسخر تيشدوه تيطلعوه حتى هو. هاي دابا العافية شعلات، شكون اللي غيطفيها؟ وفين كاخنوش؟ اخنوش راه نقول لك نيشان، شي انت راه ما تتحشمش. هذيك النهار تقول لهم مشيت للحوز، الحوز عايش بخير، والله ما خاصو شي خير، والله ينزل عليك النعله، الله ينزل عليك النعله. اخنوش ربيتي عباد الله، ولكن ربيتي الدراري خرجوا لك من الجنب اولدي، غيحمقوك. سالينا بارك عليك. انا اقسم بالله كنت نقول هذا الجيل هذا جيل عيان، جيل zéro، جيل ما يعطاوش، ولكن دابا عرفت بان هذا الجيل اللي طالع دابا ولادنا، الله يلا الجال بالله. غنقول لكم اللي كاين، وانتم اللي ما تعاملتوش معاهم مزيان، هذاك راه تسمى قمع، قمعتوه. ما تلقاو بحال هذا الشعب هذا برك، ما كاين في العالم، ما كاين بحال هذا الشعب هذا، واصله حتى للجدر وداخل سوق راسو وساكت، ولكن راه بزاف، راه وصل السيف والزوج. لا شوف، لا ما نبغيوش بلادنا نشوفوا واحد بلادنا نشوفوها زوينة. تسنى rendez-vous sécurité هو البروفيسور، هو الطبيب، ولا مشكل شي واحد معاه، هو اللي هضرت عليه قبيلة. المدرسة ما كاين لا تعليم لا والو. حنا راه عندنا ولادنا، راه عندنا ولادنا، راه حنا ما تنهضروش، ولادنا راه هما اللي خرجوا يديروا المظاهرات، راه جالسين. لا ما عندكش الفلوس ما غداواش وما ما يتعلموش ولادك، ما غنغطيوش الشمس بالغربال، غديو على الدول المغرب كامل الحبس، راه كلشي عنده نفس المشكل اصاحبي. الشعب قال بغى حقه. راه انت هذاك البوليسي وذاك المرد اللي تتسلق في عباد الله، داك قلت معايا قوة المساعدة تتسلق في عباد الله، راه عندك خوتك هما نفس المصير عندك. وراه كاين اللي شاد خوهم طلعوا بزاف اصاحبي، كاين اللي خو شدو طلعوا في الصافي. انا ما غنلومش الملك، انا عاش الملك، ولكن راه خاص التغيير، خاص هاد المسؤولين هادو يديروا لهم شي محاسبات. الفساد اخويا، الفساد، وشوف شنو كاين، شوف شنو عندهم. انا عاقلت على راسي البلاد غادا هكا. شوف شي واحد شي مرض فيكم يمشي للسويسي.